הממשלה שלחים עכשיו. ما عادش بخاف. زي الاستاذه بسمه بالظبط. هو في ايه؟ לא מחפש على הביטחון. لا انا فهمت، هي سمعت كلام محمد رمضان. انجلش ايه؟ مين هيدافع عن عربي زيه زيك؟ مع اختلافي طبعا مع محمد رمضان، وان الكلام باللغه الانجليزيه هيعرف ناس اكتر بقضيتنا زي اللي عمله مثلا محمد صلاح، لكن اكيد محمد رمضان مش قصده ان احنا نتكلم عبري. عارفي برخفاي העולם. بص يا استاذه بسمه، اللي عملتيه ده مش حاجه بطوليه ولا حاجه حلوه اصلا، لان الناس فاهمه انك بتمثلي انفعالاتك لانك مش فاهمه الكلام اللي بتقوليه واللي مكتوب نطقه قدامك بالعربي، فاهمه الموضوع العام لكن الكلمات اللي بتنفعل على اساسها هم عارفين انك مش فاهماها. לא רק במולדת הערבי. ايه بقى؟ وانا هنا مش عايزك تزعلي مني ولا حد من جمهورك والله، بس هو فعلا الكام خرنج اللي موجودين في اسرائيل هم دول اللي انت عامله لهم اعتبار وبتكلميهم بالعبري. اولا الموضوع ده فرحهم لانك عملت لهم قيمه واتكلمت بلغتهم، في حين ان افخاي نشر كلام انغام اللي بعترض بكرامه اهل الارض على صفحته مع انها كاتباه بالعربي عادي. فمش المهم اللغه، المهم التاثير. اقعدي بالعافيه.